هنفتح العيار على الاخر على 5، عندي على اخر حاجه هو ال5. طبعا هنعمل دلوقتي كشكشه بدون دواسه، كشكشه على الدواسه العاديه، دواسه المكنه العاديه. بجيب القطعه اللي انا محتاجه ان انا اكشكشها وبدوس زي ما انتم شايفين كده بالمكنه. طبعا انا فاتحه العيار فبتبقى الغرزه معاكي واسعه، فبتبقى سهل انك تشد الخيط. بروح بقى سحبه الخيط اللي هو بتاع المكوك، اللي هو من تحت مش اللي هو من فوق. اللي من فوق ده بتاع الابره، اما اللي من تحت بتاع المكوك. بسحب زي ما انا عايزه كده على قد ما انا محتاجه الكشكشه، عايزاها واسعه او ضيقه. طبعا زي ما انتم شايفين كده سحبت. طبعا انا شغاله على قطعه صغيره، لكن انت لو شغاله مثلا في كورنيش ملاي بيبقى اكبر من كده. فبسحب بقى انا بقى الخيط معايا، بظبط كده الكشكشه بتاعتي زي ما انا محتاجاها. طبعا انا محتاجاها ايه، وسط، لا ضيقه قوي ولا واسعه قوي. وزي ما انتم شايفين بقت كشكشه بطريقه حلوه قوي بدون دواسه، وكده وفرت على نفسك لو انت ما عندكيش الدواس. اما لو عندك بتستخدمي الدواس عادي. اما دي الحاجه اللي مثلا لو انت مش عندك دواس بتستخدميها بدون دواسه كشكشه، الدواسه العاديه.